إن الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى وجعله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وجعل فيه أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في قرآن المجيد: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال عليه الصلاة والسلام: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. فيا رئيس هذه الحفلة الأسبوعية المباركة ومنظمي البررة وطلابي الأعزاء، أولا أرحب بكم ترحيبا حارا من صميم قلبي وعميق فؤادي على حضوركم الميمون، وعند الله لكم أجر غير ممنون. سأخطب أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع: سيرة النبي صلى الله عليه وسلم هي الأسوة الحسنة. أيها الأكارم، إن أسوة النبي صلى الله عليه وسلم هي أكرم وأعظم وأحسن من كل أسوة، وهي التي قدوتنا وأسوتنا، وسننظم بها حياتنا ونحسن أخلاقنا ونهذب أعمالنا ونقتدي بها في حياتنا الشخصية والعائلية وحياتنا الاجتماعية والمملكتية، لأن الله عز وجل قال: من يطع الرسول فقد أطاع الله. فالآن نذكر بعضها إن شاء الله. أيها الأكارم، كان النبي صلى الله عليه وسلم محلا بكل صفة من الكمال كالحلم والعلم والصبر والعفو، وكان أفضل مغفرة وأمانة وشفاعة وجمالة وحسانة ورحمة وشفاعة وصداقة وتواضعا ونسبا، حتى لم يتخلى نفسه من صفة تذكر في المدح. أيها الأكارم، كان النبي صلى الله عليه وسلم من صفة الجود والكرم على ما لا يقدر قدره، كما قال جابر رضي الله تعالى عنه: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط فقال لا. أيها الأكارم، كل حليم قد عرفت منه زلة وهفوة، ولكن لم تعرف منه زلة وهفوة حتى لم يزد فيه كثرة الأذى من المشركين إلا صبرا. أيها الأكارم، كان النبي صلى الله عليه وسلم وسأل هرقل أبا سفيان: هل تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال؟ قال: لا. وقال أبو جهل: لا نكذبك، بل نكذب بما جئت به. وقالت عائشة: كان لا يجزي بالسيئة السيئة. وقالت أيضا: كان خلقه القرآن. أيها الأكارم، قد علمنا أن أحدا من النصارى ألف كتابا بالإنجليزية وسماه The 100 Best Scholars من بداية العالم إلى عصره، فقال: وقعت في أن من أقدمه قبل الكل، وتفكرت تفكرا كثيرا فأتيت بحياة محمد صلى الله عليه وسلم، ولكن أقول بالحزن والتأسف أن بعض الناس تركوا أسوة النبي صلى الله عليه وسلم وقدوته، وأقبلوا على احتفال ميلاد النبي، ويفعل ذلك بالسرور والاهتمام. وأنا أقول بتحد: لا يوجد حرف واحد عن سلف هذه الأمة. متى ظهرت؟ ظهرت في القرن الثالث في زمن الدولة العبيدية الخبيثة الذي كان يهوديا وكان أبوه يهوديا. فعلينا أن نترك ميلاد النبي احتفالا ونتصف بأسوة النبي صلى الله عليه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.